مش عارف هو خلاط المشاكل اللي انا فيه ده ملوش زرار يوقفه، لان حرفيا حياتي بقت عباره عن كوكتيل قرف. وبعدين مؤخرا المشاكل بقت بتولد، ما بلحقش اطلع من حفره الاقي نفسي في بلاعه. وعلى قد ما كنت بدعي ربنا يفرجها، على قد ما انا فاكر ان عمري ما ربنا استجاب لي، عمري ما كنت في مصيبه ودعيت فاتحلت. قلت اسال بقى حد فاهم اللي انا فيه ده سوء حظ ولا غباء من الاخرين. لقيته بيقول لي يا ابني ما كلنا شايلين طينه، وهي الدنيا كده تعب وابتلاء واكتئاب وكلنا في الاخر هنرتاح. فغصب عني اول حاجه جت في بالي هو ربنا سبحانه وتعالى يعني خلقنا، استغفر الله العظيم يا رب، يعني عشان ينكد علينا؟ لا، والاغرب ان لقيت حد بيقول لي ان اللي انا فيه ده عشان ربنا بيحبني، وان كل ما ربنا هيحبني اكتر هيبتليني اكتر ويحصل لي مصايب اكتر. وقال لي حديث اللي بيقول ان اشد الناس بلاء الانبياء. بقيت فعلا مش فاهم، هو الدين ده كل ما ابقى احسن فيه هتنفخ اكتر؟ يعني لما اقع في مصيبه كده ربنا بيحبني، ولو ربنا حبني اكتر احتمال المصايب تزيد؟ هي دي الحياه كده اللي المفروض اعيشها؟ الكلام ده عمره ما يكون منطقي، اكيد في حاجه غلط او انا اللي مش فاهم. بدات ادور في المصحف، لقيت الايه بتقول من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. طب ما الكلام زي الفل اهو، اللي هيمشي كويس حياته هتبقى كويسه، امال اللي انا فيه ده عباره عن ايه؟ لقيت على طول الايه بتقول ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى. لا بالهداوه بقى كده عشان افهم. الايه الاولى بتقول ان انا لو ماشي صح وبعمل اللي ربنا عايزه مني حياتي هتكون طيبه وسعيده وزي الفل ومفيش اوبشنات تانية غير كده. طب ما الانبياء اهو اكيد بيعملوا خير واللي ربنا عايزه منهم، ليه بقى هم اكتر الناس بلاء؟ فهمت هنا ان البلاء ملوش اي علاقه بالسعاده. ابتلاء يعني اختبار، يعني تعب ومشقه بينتج عنها سعاده ملهاش حدود. زي الطالب اللي بيسهر وبيذاكر طول السنه عشان عارف ان اخر السنه في نجاح ودرجات واحلام هتتحقق. او الاب اللي بيطلع عينه في الشغل بس ما بيبقاش فيه اسعد منه في الدنيا وهو شايف فرحه ولاده لما بيدخل عليهم باللي نفسهم فيه. عشان كده ممكن تلاقي واحد ما فيش في جسمه حته سليمه ويقول لك الحمد لله الذي جعل لي لسانا ذاكرا، وعايش في قمه السعاده ومستني المكافاه من ربنا على صبره. عايش مهما حصل له شايف انه احسن من غيره كتير. ربنا ابتلاه انه ما بيخلفش فبيحمد ربنا على صحته وفلوسه. او مريض ما بيتحركش من السرير بس بيحمد ربنا على نعمه اهله اللي حواليه وبيحبوه. فقير جدا بس بيحمد ربنا على نعمه مراته اللي بتحبه وصابره معاه. ابنه مات وعلى قد زعله عليه بس قرر انه يروح يكفل دار ايتام بالكامل، وبقى يحمد ربنا ان ابنه سبب من اسباب دخوله الجنه. هو ده الابتلاء اللي بيرفع درجتك في الجنه. هو ده الابتلاء اللي بيزيد كل ما علاقتك بربنا تزيد. ابتلاء بينزل عليك ومعاه اضعاف مقداره من الرضا والسعاده تخليك مش شايف في الابتلاء ده غير حب ربنا ليك. والاغرب انك بتلاقي الشخص ده راضي لدرجه انه مقتنع ان ربنا دايما بيستجيب له وبيحقق له كل اللي بيطلبه. انما على العكس تماما واحد ابعد ما يكون عن ربنا خلقه لسبب واضح ودور معين وهو ولا هو هنا، فربنا كتب عليه التعاسه والضنك وسلط عليه الدنيا كعقاب ليه. عشان كده الايه بتقول ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى. اوعى تكون فاكر انك عايش في الدنيا تعبان وزهقان ومخنوق وهتروح في الاخره ترتاح. لا، الايه بتقول ونحشره يوم القيامه اعمى. اللي انت بتشوفه في الدنيا ده سمسون صغير بس من اللي هيحصل لك في الاخره. هتعيش في الدنيا حتى لو معاك كل حاجه بس مش هتقدر تفكر غير في المشكله اللي هتخليك مش عارف تنام بالليل. تلاقي ممثل غني ومشهور بس مات منتحر عشان حاسس بالوحده، هو ده الضنك. كل شويه تحصل لك مصيبه اكبر من اللي قبلها وتخليك مخنوق اكتر وتحول حياتك جحيم، هو ده الضنك. ابنك يموت او يجي لك اي مرض فتقول اشمعنى انا، هو ده الضنك. حتى لو ما عندكش اي مشاكل على طول باصص للي اعلى منك وحاسس انك محروم تبقى زيه، هو ده الضنك. ربنا بيبتليك عشان يشوف منك لقطه معينه تكون سبب انه يرزقك الرضا، بس اللقطه دي ما حصلتش. الشيخ الشعراوي ضرب مثال في الحته دي، بيقول زي الاب وهو بيعاقب ابنه على حاجه غلط عملها فضربه بالقلم. الواد بدل ما يتكسر ويبص في الارض ويعترف بغلطه قام مبرق لابوه باصص له بصه اللي هو انا بس اكبر وانا هوريك. فابوه قام رازعه قلم تاني وتالت، وعلى قد ما كان مستني اللحظه اللي ابنه يتكسر فيها عشان ياخده في حضنه ويقول له ان هو بيحبه، على قد ما الواد كان بيعاند وقرر انه يسيب البيت. ولله المثل الاعلى طبعا، بس انت عمال تاخد في اقلام عشان ماشي غلط، وهتفضل تاخد في اقلام لحد ما تفهم انك ماشي غلط وتعترف بغلطك، فربنا يرفع عنك الضنك ويرزقك الرضا. انما المشكله كلها انك لسه ما فهمتش وسبت نفسك للشيطان يبلفك ويفهمك انك عمرك ما ربنا استجاب لك، كأن استغفر الله المشكله من عند ربنا مش من عندك انت. يستجيب لك ازاي بس وانت اصلا ما استجبتلوش؟ انت ما عملتش اللي ربنا طالبه منك او بتعمله غلط، فازاي عايز ربنا يستجيب لك؟ يستجيب لك عشان تسوق فيها اكتر وتروح في داهيه اكتر ما انت رايح، يرمي طوبتك ولا يعيشك في ضنك يمكن تفوق. فهمت ان الاصل في الحياه انها تكون حياه طيبه وسعيده، وان لو حصل عكس كده فالمشكله تبقى عندنا. فهمت ان ربنا استجاب لدعواتي بالشكل اللي فيه مصلحتي اللي هو سبحانه وتعالى ادرى مني بيها لان هو اللي خلقني. حسيت ان ربنا بيحبني وبيخاف عليا اكتر ما انا بحب نفسي وبخاف عليها. وبمجرد ما فهمت النقطه دي اكتشفت اهم اكتشاف في حياتي، ان عمري ما دعيت دعوه الا وربنا استجابها لي.